العقيد عبد الجبار العقيدي في زيارة ميدانية في 21/12 1. بس شو اسمه فاروق شو موجودين بالسكن. هلا خذوا هون صورة مع بعض. سوينا جولة في خلي وقفوا، صوروا، خلي بركوا.